ادخل. ليش؟ ادخل عاد ادخل. حط البيض. حطه. تعال ايش فيك؟ ما ادري انت الحين روعتني. ما روعتك. تعال. ليه؟ اخ مسكون. شو مش مسكون؟ مسكون المطبخ مو بعادل. شلون يعني ايش درج؟ شلون؟ انا اليوم قاعد ومشغل النور. ايه فجأة طفى الحالة. النور طفى الحالة. يمكن الكهرباء ما مفصولة ولا شيء. قلت انا يمكن الكهرب. إيه؟ احسنت النية. قاعد انا هنا قبل ساعة وشفت الجدر بروحه يتحرك. شو الجدر بروحه يتحرك الجدر. خل عنك ذي. عصير في الثلاجة عصير. ايه حطيته ولا حد دخل المطبخ. انا قاعد يم باب المطبخ. قلت بخلي عصيري يبرد في الثلاجة. تخيل ارجع افتح الثلاجة واشوف فيه النص بس. شوف يمكن بعد شربوا هذا جبت لي بقى ما شربوا. ما يخو انا بثبت لك الموضوع ذا. الحين انا بختبر. حتى انا شوك زيك مو متاكد يعني. تعال. شوف هذا اللبن انا حاطه في الثلاجة الحين. اللبن شوف اللبن فل ولا مو بفل؟ ايه فل فتحه شيك تاكد. ايه فل ما تنفتح. فل خلاص. ايه الحين انا وياك بنطلع بنروح بنرجع بعد 5 دقائق بنتاكد من اللبن ومن الماء. شوف الماء كل الكراتين عدلين. نتاكد بس اذا عشان اذا اسوي زي مراقبه هنا اجلس منه. ايوه امشي. بياتكم صيد. ايوه شوف لان الموضوع اذا صار كذا لازم نترك مزرعه. ايوه لا صار صيد اي بالي. الحين احنا مو بكلنا نشتري عزبه وتخلص. ايه العزبه طلعنا مو احنا اللي ناكلها بروحنا. هذه من ياكلها. في احد ياكل ويانا. هذا اقول لك الموضوع صعب. امشي يوم يكش بداني. يلا ان شاء الله معنا الخير. يلا الله يسهلها يا ابو دويش. والله وين نحصل لنا مزرعه الحين. ندور لنا من الظهر يبا ندور لنا. ما عليه بس خلينا نتاكد الموضوع. احنا ما نبي نستعجل بشيء. وسع صدرك ان شاء الله معنا الا الخير. ايش فيك؟ ان شاء الله معنا الا الخير يا ابو دويش. ان شاء الله معنا الخير. شوف الحين انت قاعد هنا راقب وانا وياك بنراقب. بنشوف في احد. لا تخبرهم ايه خلص. شوف في احد يدخل المطبخ ولا لا. راقب. بقفل باب المطبخ عشان نتاكد عادل. يلا اكد عادل. قفلته. شوي ونرجع نشيك نتاكد. بس خلي الموضوع بيني وبينك عرفت. اخذنا 5 دقائق ندخل ونشيك. امشي باقي نص دقيقة. ما عليه. ما لا داخل نص دقيقة ولا دقيقة. امشي بس نتأكد ان شاء الله بعد يطلع اللبن عادل. لأن انا بعد بيني وبينك شوك مو متأكد عرفت. امشي ادخل. شوف غرشة اللبن شيك تأكد. ان شاء الله جديده ما حد شرب منها. والله ما يشرب منها. والله ما يشرب منها. والله كم مشروب منها. زي النار. حط. اقول لك انا الموضوع يا ابو دويش. اسمعني لا تخاف ان شاء الله معنا الخير. انا اقول لك الموضوع موضوع لازم يا طويل العمر. بسم الله وش اللي خلاص يا مدري ايش. خلاص زي تعال شعر مزرعة فيها المزرعة. ما في حط اللبن يشرب نصه.
بعدين قوي يطلع زي صوت شو اسمه ما بين لبن وش صحن وش خلاص دويش تعود من ابليس. ان شاء الله معنا الا الخير ان شاء الله. لا خلاص. في شيء زي في المطوى. دقيقة يا ابو معاذ، دقيقة كنا المروحة اشتغلت. المروحة قبل شوي والله وش خايف منه؟ شوف وش خايف منها اصلا؟ وش خايف منها؟ وش خايف منها؟ خلاص يلا يا جماعة الخير. معاذ عندك تحرك مخيف. من بيتك ايوه بعدين تعال خلي شوف اللي فيه. خلاص تعال شوف ابو علي ما ابو علي ها، قاعد ابو علي هنا ها. هلا ولا يجي تصل بك الخصوص وسيم تسوي حركه به يضحك وياك يا ابو دويش، يضحك وياك. احبك اضحك وياك بس انا احبك. شلون طعم اللبن؟ شلونه طعم؟ حلو اللبن. اسمع انت الظاهر الطيبه ما نفعت وياك انت ولا هو. وبعدين قمت يعني تتمشكلون وتسوون لي المشكله، تسوون زي ابو جني. واخر شيء تطلع لي المعقل تمريضي. شوف والله لا ابو دويش، لا ابو دويش. كيف المعقل ترى بتشوف شيء ان شاء الله بعد عمري ان شاء الله. شوفني ان شاء الله. ايش ترتيب الفطور ابو دويش؟ ترتيب الفطور ما نبي فطور، جيب لك اي شيء شباتي ولا شفت. تاسف حق ابو دويش، تاسف له كلنا مت. خلاص. يلا اسف ابو دويش، اسف هذا اخر مره. ما عندي خلاص يلا. اول شيء طلعت اثر طلعت يقول خلينا نشوف مزرعة ثانية. وقهري كيف طلت المكيف. لا بدويش ضبط لنا شكشوكة يلا شكشوكة